ما عندهمش la force باش يتكلموا، ما عندهمش la force سند que ce soit مادي ولا معنوي. نتمنى فريق مثل الحراش كيما يقول لك يروح لاحسن باش من يعني من غدوه لازم وما يديروش كيما الغلطات اللي داروها في السنوات السابقه. والناس بدات تتحضر، والحراش مازال ما عندهاش président، مازال ما عندهاش مدرب، مازال ما عندها. كيف تحب النتيجة تكون؟ انا نقول كي لحقوا le demi-finale de play-off راهي انجاز. انا pour moi parce que احنا نعرفوا واش راه كاين في البيت. ما تبداش اللي يسمى كان ما تعبتش وكان ما نظمتش وكان الاخر ما تلحقش. ولهذا فريق كبير كيما الحراش لازم له حوايج كبار، لازم له مؤهلات كبار، لازم له كفاءات كبار، لازم له الناس اللي تجي ما تلتاش تاني غير ب les seniors. روحوا شوفوا les jeunes تاع الحراش، روحوا شوفوا المدرسة اللي جاو ناس نحاو، جاو ناس، اسمح لي اخي ناصر، جاو ناس نحاو l'identité تاع الحراش. نحاوها. الحراش ولات للاسف، انا كنت لاعب في الحراش وكنت مدرب في الحراش يا اخي، نهار نلعب مع القبه، مع المولوديه، مع اليوسما، مع الاخر، يخافوا كي يجوا يلعبوا معنا. ولكن في الحين راح هم يديروا ال goal average بالحراش في الفئات، سامحني، في الفئات الشبانيه. ولهذا tout est relatif، tout est relatif. مسؤول اللي يجي وما على بالوش مخلي الفئات الشبانيه تاع الحراش مخليها تبقى، اسمح لي، مخليها تبقى في هذه المهازل، ما تنتظروش منه باش يسقم الفريق الاول ويكون كبير. c'est relatif. كلمة صغيرة. يكونوا خويا ناصر، لا. يكونوا برك حاجه. نعم. مصطفى، شحال كان في عمرك لعبت en senior؟ 18 سنه. 18 سنه، رحيم 19 سنه. رحيم كذلك 18. 18 سنه، حسن بن عمر. ولكن فيه ناس اخي ناصر، ولكن فيه ناس اخي ناصر، هاني قلت لك انا رانا اليوم 38 سنة موجود باش يلعب البلاي اوف، هو ما يمد والو، يمشي في ال terrain محمد. ناصر. انا والله العظيم لست نحب الحراش. ناصر، لا. ولكن لما تشوف لاعبين ما تلومش اللاعبين. منهم هذا زواري ومنهم ناصر بن خالدي انت 40 سنه. اخي ناصر. انا ما نجيبش اللاعبين هذا. ما تلومش اللاعب. انا نقول له اللاعبين داروا، جابوهم ولحقوا واش لحقوا، ونقول لهم المشكل ماهوش في اللاعب، المشكل في راه اللي راه يختار اللاعب، المشكل في منظومة الفريق ككل، ماشي في شخص. ممكن كاين اشخاص في النادي عملوا المستحيل، راهم في النادي عملوا المستحيل باش النادي يكون في القمه، ولكن هذا ما يكفيش، ما يكفيش. الاشكال في الحراش راهو عميق ونتمنى يتداركوا. انا نقول مش من البارح واليوم وغدوه لازم يتداركوا هذا.